هذيك صار ساعة قاعدين ولا واحد فات وناخذ غيبته، شنو الفلك هذا؟ غير يفوت. تفضل، سلام. هذا الضال لا شغل لا عمل. علاوي، لا شغل ولا عمل، وهي مو هنا المشكله، انه بالبيت مالته طقه من القاع وبنات ثلاث طوابق. هذيك هم صدق فلشوا بيتهم من القاع، بس هاي اختنا مطلقه بعد. عليكم السلام ورحمة الله. تفضل. شوف الثاني هذا همي لهداك لهداك، منين تجيبون ما نعرف، هسه احنا مو وياكم. علاوي، هذا شوفه النهار كله نايم، يقعد العصر ويجي بتالي الليل، وهي المشكلة مو هنا، انه بالجكسارات والتهوات تذبه هنا وتروح، اظن يشتغل بملهى. علاوي، هذا شنو شغلته؟ السلام ورحمة الله. هذا ابوه استشهد، عاف له معارض مال السيارات وفاير فوخان وشلون ما كان، فابو المولد الكبيرة اللي عندهم التبريد 24 ساعه، هذا صيف ما حاسين به. اي مو اقول انا علاوي عبالي فقير، ترى الفلوس تخر من جيبه وانا ما ادري. علاوي شوفه مرتاح ووجهه صايرة حمر.